السلام عليكم. الو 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 الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لا لا غلط خويا، اسمح لي غالي. لا هو دورك مع الدولة، بيبي لا هو يعيط، الدولة عندهم دراهم. الصمت تاع علي بالحاج، واش يسحق عندي هذا؟ انا ما عمري لك كريدي. الو الو، السلام عليكم. سلام. انعم علي. عرفتني؟ انعم عرفتك. خويا ربحت غير العيب، ربحت غير العيب، والدولة اللي كنت شاورت معاهم ورحت كليت frites omelette ما حطولكش حتى ماكله الله الله عليها ولا قوطيه يورت تعاون l'énergie تاوعك، راهم قالوا الفيس ما يوليش، غير الفيس اللي ما يوليش. وشكون قال لك انا رحت نهضر على الفيس ولا انا كنت راح نهضر على المصالح تاعي يا اخي؟ شي ظاهر واضح في وجهك، وواضح حتى في الفيستا اللي كنت لابسها اليوم قلعتها كاع، كنت قالبها اليوم قلعتها كاع. صح يا ربي، راك تعيط لي باش تشفى فيا، هذه الهضرة تاعك. معلوم كنت شافيك تخليت على كل شيء، تخليت على المبادئ تاعك، تخليت على كل شيء في باش تروح للدولة، والدولة غدوه ولا ما غادا تفوتك، ماشي كيما حنا اللي عشرية complète فوتها معنا واليوم سمحت فينا. ها؟ انت راك حاسدني، وشي ظاهر راك حاسدني، انت راك غايضاتك كي ما عيطولكش ما هتفولكش، على بالي بيك. هادشي ما تقولهاش لعلي بالحاج، علي بالحاج من المحال يدير يده في يد الدولة، وإذا كان هذا يسمى بالتحريض فأنا أول محرضين، أنا نحب الشعب، نحب الناس مساكين، نحب ما تحصلش فيا وما تقولش كيما هاك. و déjà حاب نقول لك حاجة، حاب نقول لك حاجة يا مدني. قول. عبالي هالهضرة ما يعاودش الهضرة، يكون راجل مرة لا لا بزاف على درويش. لا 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 خدمة وقيلة. الو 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 الو، شكون هي؟ احلام. شكون احلام مستغني؟ لا، احلام المغنية. ايه تاع عرب ايدول. عرب ايدول. كي راك اختي؟ انا بخير، وايد بخير، وايد بخير. كي راك راغب علامة؟ وايد بخير. شتغيري من نانسي انتيا؟ أنا ودي أشجع الفريق الجزائري. الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، على بالي بليكم كاع معنا العرب، بصح ما شرفناكمش. عشان أني أحبه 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 ودي يلحق ياخذ كأس العالم. هي برك ما تزعق علينا، احنا ما بغوش لي تنوز علينا، شجعينا ولا كتنوز علينا. وأنا أوعدكم إني ههديكم جوائز كثيرة، جوائز كثيرة. par exemple machine à laver ولا زعما تلفزيون ولا كيما مسابقة رمضان. كورة ألماز لكل لاعب. ها؟ كورة ألماز لكل لاعب. شوفي اختي، اسمك حاجة؟ أحلام. أحلام، احنا عندنا اللي يضحكوا، عندنا حميد عاشوري وعندنا بزاف اللي يضحكوا، ما كان لا تضحكينا. بس اني seriously. شه؟ اني seriously. seriously؟ بتكلم seriously. تما انت تعطينا بوله. اعطيكم كورة الماس. كون نربحوا la كوري. لا، لما تاخذون كأس العالم. هاكل كأس العالم كل يدوها لنا، نعطيهم كرة تاع الماس، على تعطيها لهم. ها بركي ما تزعقي علينا احلام. باسيلو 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 كورة 5 6 18 ماشي وقتك كاع. الو. واش عودة؟ كبدة فيها الشوك، ما توحشني ما والو، كلب فو عليك. راني نشوف ماتش la هولند مع بوسنا والهرسك. لا مع البوسنة والهرسك. شنو نقول لك، صفر لك غير واش اكثر من الصفر. خليت l'Algérie، خليت غانا، خليت les Africains كاع، تفرج في البرنامج تاع الشيخ قول فهمني. اختي شوفي عودة زيفورتي واش حبيت، فهمتي؟ ها وليت اختك دروك، وليت اختك الله يخويك ان شاء الله. يا ودي faute de frappe هذاك يا غلط normal. frappe تاع فيغولي. يو قريب ماركالو بيت. با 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 با. شاك تفرج، شاك تفرج. هاني تفرجت في البوسنة والهرسك مع هولندا. ما كان ما تحط البوسنة هذه معك اسم فيها البوسنة وفيها ما نعرفش ولا. قول لي. وشنو؟ راني فيها قتلك. علاوه واش راني ندير؟ انت ماك تفرج الماتش. قسما بالله غير راني نشوف الماتش. بلع فمك كذاب، بلع فمك، ماكش تفرج الماتش. هاني نشوف الماتش. راك تشوف في دوك الشيرات هذوك اللي ما عندهم ما يديروا كاع العملة في دين جلاليبهم ورايحين للسطاد ويديروا هكا دوك البرازيليه الطليانيات هذوك. حاليلو كيفاش عنده ابراهيمي وعنده جابو وعنده غيلاس ويدخل لي سوداني ويدخل لي الاحسن ويدخل لي مهدي مصطفى، واذا كان هذا يسمى بالتحريض يا سي روراوة فانا اول محرضين. ولو كان يعيط لك راه باش تشاور معاه ولا لا؟ معلوم نتشاور معاه ونشاوره ونقول له يا سي روراوة، لاك باغي تربح la Corée، لاك باغي تربح la Corée، ما عندكش équipe، لازم تجيب ابراهيموفيتش وتجيب روني، راهم تاليميناو، جيبه يماركي، ما تقدرش تماركي بسوداني يضربها ويطيح. زيد يا صاحبي زيد، واش كاين عندك؟ زيد. واش كاين؟ نروح لك ليك انت، قلنا انت واش درت مع اويحيى؟ سمعت اويحيى يهضر في التلفاز، الله الله عليه وفرحان، يقول لك الفيس ما يقوليش مدني. واش كنت تدير انت؟ واش كنت تدير في المشاورات؟ واش من المشاورات اللي قلتهم؟ يا اخي ما خرجناش عليهم وصاي، انا المهم كنت نقضي على المصالح تاوعي. ايه المصالح، باش يعطيكم اللوطويات ويعطيكم الفيلات ويعطيكم خويا. وعلي بالحاج قاعد كي من هاك، قاعد ساعة ساعة يرفدوه ويدوه. انت قاعد تحسد فيا انايا. ما نحسدش فيك، انا ما نحسدش فيك، انا الضمير تاعي راي انبني، الضمير تاعي راي انبني، لانه ما نقدرش نشوف حسيبه عمروش غني على الفريق الوطني، حسيبه عمروش ما لازمش تغني على الفريق الوطني، واذا كان يسمى بالتحريض. فانت وشكون تقترح تغني في بلاصتها؟ انا ما نعرفهاش بصح، ولكن الشعب يقول لي شابه دليله. وهل تقدر تقوم بالمهمه؟ تقدر تقوم بالمهمه، والغنيه تقول les Algériens كاع يطيروا، رانا جايين يا رونالدينيو، les Algériens كاع يطيروا والملقى ريو دي جانيرو، واذا كان هذا يسمى بالتحريض. انت اول المحرضين. نعم. هي اللي عرفتها. شيخ انا نقول لك حاجة يا سي علي، انا خاطيني ال football هذا والموسيقى هذه، وعندي مشاورات يليق نفريهم. على بالي انت ما راكش لاهي، ما راكش لاهي، احنا اللي نحبوا البلاد، قضية تاع الاعلام، انت راك لاهي اللي مع صحابك، مع اويحيى وسلال، تلعبوا الدومينو وتاكلوا في الشكشوخه وكاع. الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم. même بصح علي بالحاج ما يسكتش، ودوك ينوض لكم، دوك ينوض لكم، دوك ينوض لكم. تبقى على خير les unités كملوا لي. طب انا اللي عيطت له يقول لي les unités روح. المهم هذا وعد من احلام لكل اللاعبين الجزائريين. شوفي احلام، احنا نافقين لك، انت راكي ديري هاك باش راكي معني شاب خالد باش يدير معاك duo، و duo خالد دار ديو مع نانسي، صاي فاتك الكار، ضربك الكار. خلي البوره تاع الالماس عندك وخلي كل شيء عندك، وراكي باغي ديري ديو مع الجزائري كي تشيعي، رواحي ندير لك ديو. مع مين؟ مع الشاب حسام تشيعي. مع الشاب، هذا حلمي، هذا حلمي اني اعمل دويتو مع الشاب حسام. وهو يغني لك لا بكيتي الكبده، لا بكيتي الكبده، ومن بعد هو يجاوبك لا بركي ما تخلي علينا. هيا تبقي على خير اختي، تربحي. السلام. شنو بغيت نقول لك؟ غير flexi لي هذا ما كان ما خصوش دوره تاع الماس، flexi. لا ما عندي unité، ما عندي. طلابه. يا بيبي سبحان الله، تقول راكي معايا، يعني شوف هذيك الهولندية تعرفي، شوفي وراهي غايسه، يا بيبي على يما. يا سي وانا قدامك وانا غايسه هاك. كيفاه؟ عادي ها ولا هاك. زيد لك حاجة عوده. ما عجبتكش بالله فمك. زيد لك لا هولنديات ولا لا زنجليزيات. زيد لك حاجة. قال لا. كل حاجة وحده قسما بالله درت علام à gauche، زادت علام à droite، كيفاه جات عليها من عمى وشنو؟ غير flexi اللي ندير لك كره ارضية هنا. ديري كره ارضية في وجهك وما تخرجي شابه، على بالك بلا كتشبهي للنخله. روحي. لمن؟ للنخله. النخلة بنت خالتي. لا ماشي بنت خالتك، نخله officielle originale. غنقول لك. وشنو؟ شوف تكمل خوب ديما. ايه؟ وقول هذيك اللي علقه العلام. ايه؟ تتزوج بيها، هيا تقعد بخا. شفت نقول لك؟ وشنو؟ لك سهلة. ايه انت ما حتيش تراهمي خلاص الموت باك من بعد ساهل. شوف كيفاش بدلاتك عليا هذيك الهولندية. بدلاتك الهولندية. هيا صاب بلع فمك. اي صاي كملنا. لا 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 لا.